صباح الخير البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير ومتهنين. اليوم قلت ندير شويه سفه، قال خدمتها مش طيبها، ان شاء الله طيبها مره اخرى باش ما يجيش الفيديو طويل. عندي فيها شويه كسكس رقيق تاع السوق يتباع لبرا، وعندي سميد ارطب، وعندي كميه من الماء درت لها شويه ملح. واش نديرو؟ نجيبو قصيعاتي هذيك الباهيه خفيفه ظريفه. نحط كميه الكسكس، يعني المهم واش حابه ديري انت الكونتيتي. كاين تحبي ديري كونتيتي كبيره، تحبي كيما انا ما درتش كونتيتي يعني تاع كيما نقولوا عشاء ليله ولا غدا نهار. عندي الغرابيل، عندي فيها الصقات ولا الزرات، كل واحد كيف يسميه لي الثقبه تاعو هاي واسعه. وعندي الثني اللي الثقبه تاعته الثالث، هذا الغربال الثالث، كاين واحد اخر قبله. وهذا تاع اللي يهبط الكسكسي، اللي يحكم الكسكس ويهبط غير حاجه اقل من الكسكسي، معناتها دقيق، معناتها حاجه قليله رقيقه خلاص، ما تستعملش ابارت تستعملي تزيدي تلوي بها، ولا تستعملها تزيدي تغمي بها، ولا تستعملها في الكسرة. المهم نجيب الكسكسي هذاك الرقيق. هو عادة السفة راي يديروها على الكسكسي، يغموا على الكسكسي ويقعدوا يطلعوا حتى تولي سفة الخش اللي تحبيه انتي. والبركوكش يغموه على الكسكسي الراس، ولا يغموها على الدشيش هذيك الخشينة تاع الدقيق. ونفس الطريقة السفة والبركوكش. الكسكسي هو اللي مراحله أكثر شوي. هاني نبل بالقطيرة صغيرة، نديرو شوية ملح باش ما يجيناش صامت، ما تكثريش ثاني. نبلو شوية وندورو بيدك، مش تحكمي يدك تبسطها مع القصعة. شغل جيد، لا ما حاط يدك براحة يدك، وصباعك راحة يدك فوق الكسكسي. قال الدقيق الكسكسي هذاك الرقيق وانتي تغمي فيه، وصباعك هكا تبثبثي بها من فوق، ما ترصيش. وتدوري تقعدي مره تغمي تبلي بالماء، وبعد ديري السميد الرطب، ما تكثريش السميد مش ما يتومش ليك. يعني واش معناتها يتوم؟ يعني تولي الكعبه صغيره وكعبه كبيره. داني بشوي كل ما تحسيه نشف زيدي شويه ماء، مره سميد مره ماء، مره سميد مره ماء، ويعينك ميزانك. يعني تغمي غمه مرتين وتشيحي، تغمي غمه مرتين وتبلي، تزيدي حتى ينشف شويه، هزك الدقيق صافي كي تبلي. واش معناتها انت هو شايح كي تبلي شغل تستعدي باش تديري السميد. كي ديري السميد شغلك الماء هذاك يلم السميد على الكعبه، فهمتي؟ وتبدا تكبر الكعبه بشوي. هاني ندير في المراحل، يعني حاولت نقص من الفيديو. راهو خفيف، ما تقوليش لي ما صعيب ولازم ليه واحده متمكنه والله صدقيني انا الكسكس تعلمته اقل من 15 سنه، ولا علمتني ميمتي لا والو. انا تالمو ميمتي تخدم الحويجه هذه كامل، يعني تعرف ليهم. نشوف نسخف كي نشوفهم دايروا تويزه بكري، يديروا تويزه باش يكسكسوا كسكسي العام تاع بالقنطار تالي. دركا وكلش في السوق، دركا قليل من دير عشاها بيدها. ها خويتي نهار اخر لا تقولي كبير لا صغير، نهار اخر سيدي زوجتي في بلاد بعيده، رحتي للخارج وما عندهمش كسكسي، فرضا رحتي الولايه دوله ما فيهاش الكسكسي. واش ديري وراجلك عربي زيك؟ واش ديري يقول لك شويه كسكسي؟ واش ديري؟ توكلي تشمي ريحه بلادك في عاشوره، في المولد، في واش ديري في رمضان تصحر باش ما تلوي بداياتك وانت كليتي المسقي. لا تقولي لا صغيره لك اي تعلمي واتركي، لا تقولي لا صغيره لا كبيره. ناس بكري تقولي مثلا، ما خليني من الناس تقولي مثلا صغيره، يعني نزلت صغيره راني 18 راني 19 راني 20 راني ما درتش، لا والله شيء. راهي المراه اخت الغربال ما تدري وانت لا وحدني. لا تقولي لا صغيره لا كبيره. واحده قبل راجل قبل جو يخطبوا في بنته وهي صغيره شوي في السن، مالا قال جا الراجل قال له ولدي راني حاب نخطب بنت. قال له واش وانا بنتي؟ قال له فلانه. قال له مازال صغيره ماشي تاع زواج. هي كانت تصنت على الباب، ها غاضها الحال. بعد خرج الراجل قفل له باباها وراه الباب، جا عقب يلقى الطفله حاطه بورمه وكسكس قال لها بنيتي واش بها البورمه؟ واش تديري؟ قالت راني باش نفور. قال لها هاي البورمه صغيره والكسكس كبير، كيفاه راح يفور؟ قالت له اللي تقد عليه الصغيره تقد عليه الكبيره. قال لها ما فهمتش. قالت له اللي تقد عليه البورمه الصغيره تقد عليه البورمه الكبيره، يعني الكسكس تهزوا البورمه الكبيره ولا الصغيره، كبير ولا صغير. قال لها فهمت قصدك، مالا من غدوه بربي راني عاطي فيك الكلمه. يعني لا تقولي صغير. وقت الرسول عليه الصلاه والسلام زوجوا صغار، عائشه ام المؤمنين زوجت الرسول عليه الصلاه والسلام قالت 9 سنين. تبقى الجسم ولا بالضخامه هذيك يعلمها ربي في وقتهم هما قداه الحجم تاع الانسان، يقولوا كان اكثر شوي. اختي درك ما قلناش 9، ما قلناش 15، ما قلناش 18، ما قلناش 23. اي تعلمي الاعلام واتركي. حتى كان راد ربي ما تردي الدنيا هذه تغربتي تتعشي روحك تعشي وليداتك. اخوتي انا نسخف على الحوايج هذه العربي. اختي كسكسي ما قلناش واحده، اي واحده تشتي الراحه.
مليح الكسكسي الواجد وكل شيء. اختي بصح هاو هنا بدا يطلع، انا مازلت نحبو خشين شوي. اختي ومن بعد ما تحبيش تاكلي حاجه يدك، هذه راهي لا فيها لا بلديه لا عروبيه، فيها الحره لا اكثر ولا اقل. ناس بكري وش قالوا غير درك في الوقت هذا، ماشي ناس بكري قالوها على الوقت هذا، يعني تلمو عندهم خبره ويعرفوا. قالوا الحره فهمي مليح، الحره عره زهرها في حجرها، استغفر الله، الحرة عرة زهرها في ظهرها كي توقفي طير، والعرة حرة زهرها في حجرها كي توقفي استغفر الله يا ربي حاني، لا العكس، الحرة عرة زهرها في حجرها كي توقفي طيح، والعرة حرة زهرها في ظهرها كي توقفي طير. ما تديش بيها المثل هذا، علاش؟ لانه يقولك معناتها الحرة هي اللي زهرها راقد، لا مش راقد زهرها الحرة، ربي قسم لها قسم صغير، اذا جاهز قسمها صغير. ساعات صح تقولوا زهر الحرة يعني مش مليح ياسر، لا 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 لا، الظروف كل واحد كيفاه تكتب له، وحده جاها في الاستقرار، وحده في كيما نقولوا الفقر، كل واحده فاش جاها. بصح انت المهم كوني فحله للدنيا والشد. هاي يا سيدي ديتي زهرك باهي يكسر الحجر، وديتي راجل زوالي وتحبيه موافقه على التزويل تاعو، ها ما تعاونيشو. هاك مش تروحي تخدمي ديري كسكسي، ديري بربوشه، ديري محاجب، ديري رقيق وتبيعي، تحطي في سوبيرات وتبيعي، هاك فيتي. مش خير وخمير، هاجاج شتا كيف كيف، هاكي خدمتي على روحك. اتعلمي وتركي الله لا تحجمونا، ولا ان شاء الله نساك كل لاباس عليه. بصح اخوتي الحويجه ذي لازم انا عندي زوز بنات كان عطاني ربي العمر باذن الله، نوصلهم لسن معين ونعلمهم ولو القليل، على الاقل ما يعيشوا بنت الحياه ماشي تاكوس وما درتو سالادور ديفر وما درت انا على بالنا الشيء ذاك كل نعرفوه وفوتنا عليه، وما كاش حاجه في الدنيا ما نعرفوهاش. ها شويه هكا وشويه هكا، ما كانش قد التقليدي ومن تاه ومن فات قديم وتاه كما يقولوا. هاون هنا ليسونسيال بعد ما الويت نجيب الزراد هذاك الكبير. انا حبست في الخشونيه هذه، كل واحد كيف يحبه كذا، اللي حبته خشين زيد. نجيبوا الزراد الكبير، انا الزراد هيك تشوفوه صغير. السوق الاخر خليته في داري اللي داري الاصليه يعني اللي في الولايتي، وهذه راهي دار الوظيفي، هذا فيها حويجات خفيف. هذا السقات الصغير هو علني شويه في يدي، بصح اني شويه بالكف وشويه بصبع يدي وشويه بجنب بيدي. المهم تقعدي تحكي فيه حتى يهبط الكل، يعني يهبط على حجم الثقبه تاع الزراد. قبل باش كانوا يحكوا بطرف خبز يكون يابس، يبسوه مقرفف ويحكوا به، يخرجك كيما نقولوا السفه تخرج كل، ولا يحكوا السفه عاده مش البركوكش ما يتحكش لانه ليا وعنده غير الزراد هذا ما عندوش غربال اخر. بالصح السفه عندها هذا زراد والثناي، وكي يقعد هكا الرقيق تهزيه بغربال الكسكس، والكسكس هو عنده قده المرحله، كسكس شوي اصعب من هذا. المهم وتحكي حتى يخرج وتعاود وبعد تجيبي الثني هذاك تهبط حكايه اللي تحب تعاودوا في الصقات، زيد تعاود تاكد باللي الكعبه خرجت قد. وكاين اللي تختصر المراحل كيما انا هكا. المهم تقعدي تهبطي، انا راني ندور الغربال، غير الغربال فيه حديد ما يدورليش هذا. تقعدي هاك تهبطي والكعبه الخشينه في الباهيه كل تهبط لانها على قد الثقبه. الخشينه تقعدي تهبطي اللي قاعد كل حكاها، زيدي شويه سميد باش ما تعجنش ليك، هكا شويه سميد وحكي شويه سميد وحكي حتى يهبط لك كامل. يعني ما حاولت قدر المستطاع ما نقصش في الفيديو. والله كان تبعي الفيديو هذا، والله كان سهل، جربي مره زوز ثلاثه. اختي هكا خير ديفولي احسن ما نهار كامل وحده تحكم القرضه والتليفون قال لي قلت لك زيت غير في الذنوب على عمرها. ها وعشات ليله وانتي درتاه. هنا بعد ما هبطوا كامل في الزراد وعاودت نزيد له شويه كسميد برك باش نحلو من بعضها هكا طرفه على راس الاصبع، نتاكد باللي كل كعبه وحدها. نزيد نجبد ونجيب الثاني نهبط بيه كيما نقولوا دركا تهبط الغبره والرقيقه كل تقعد غير كعبه السفه. كاين اخر يقول لها هذيك الطب الخضره في الشتاء والدنيا بارده وتصب الرعودات وشي حنينه طيب اللحم الاحمر بنتها يطيح بالدجاج ماشي ما طيبش. حتى الدجاج بشين وثاني لا تزيدوا تقولوا يتكبر على الدجاج، راني زواليه في وسط الزواوله ما تقولوا لا هكا لا هكا. قلت لك طيب اللحم الاحمر والفول وشويه خضره مكسوسه رقيقه وحمص يا ناري عليها. قولي ناكل وما نعاودش باش تجي حاره.
المهم طيش نهار ان شاء الله درك نديروها مع بعضنا باش ما يجيش الفيديو كبير طويل. هاي هنا طهبتك الرقيقه خلاص. واش هي الرقيقه ديك؟ كسكسي هذاك يسموه، هذاك كسكس. كون تحبي انت تزيدي تخرجي منه الكسكس، هذاك كسكس. واللي قعدت كلها اسمها السفه، الكعبه اللي قد اختها، ما فيها لا الزيد لا الناقص. ها انا راني ما درتش كونتيتي كبيره. وكي تجي باش ديريها ما ديريش كونتيتي كبيره، راهي توهم لك، خاصه كي تعودي مبتدئه راهي توهم لك ويجرى فيك العار، تصبح راجلك يضحك عليك وتصبحي انت مديقوتيه عايشه حاله اكتئاب. المهم ها تلمي هكالي، وبعد هكا الرقيق هذاك تجيبي له اسيدي باش نوريلك انا تالي انا راني بعد هذاك نديرو في كسره الرخسيس ولا كسره المطلوع، تجي كسره بنينه مع ما تلمو مملحه وكل شيء، تجي كسره تسخ. كي ضل ما عندي ما نستعمل بيه. اما كي ضل نتكسكسي في كونتيتي كبيره، هاي هو بعد يطيح كونتيتي كبيره كي تهبطيه تاع الكسكسي هذا، يحكم كعيبه الكسكسي ويهبطك الغبره هذيك. الغبره هذيك هو السميد اللي كنتي ديري فيه، هذا تعاودي تلوي به كيما تقولوا تعاودي تغمي به. هاو كسكسي شفتوه درك، هاني قربته. هذا كسكسي يسموه كسكسي، وانا مش راح نستعمل كونتيتي صغيره. وهذيك اللي بقى السميد تعاودي تغمي به غمه اخرى. هنا هاني بعد ما نحيتك اللي السميد هذاك، هاو هنا نزيد انا باش نتاكد يا سيدي، باش تتاكدي انت بلي كعبتك ملاحه وبيه، زيدي جيبي الزراد هذاك الكبير خلاص. وتعاودي تحطيه في الزراد، وحاولي ما تحطيش على الغربال، الكعبه اللي تعود تحت الغربال راهي شغل تماسلك. راهو طري، ما تقوليش ويبس. انت باك تكوني فحله. انا راني ما نديرش حاجه كيما ما نديرهاش ديما، راهي غوستو كيما نقولوا. المهم راقي روحي، ها سيدي جاني شايبك، جاك شايبك سيدي، انا شايبي ربي يرحمه. قال لك انا خواتي حبس فيفا، هايا واش ديري؟ تعودي تقولي راجلك روح قلب السبيرات كل جيب لي السفه. هاو ما شويه لينا وشويه لكبارنا. قال لك تاع الكبير راهو مليح، الكبير في الدنيا هذه. ما تستهنيش بالعبد الكبير، راهو مليح في الدنيا ديك يقعد لك في الدار. غير نحنا تاع الشباب الوقت نقلقوا ليه كان قال لنا نصيحه نقلقوا، كان هضر بالزيد شويه هنا نحنا تو نكبروا ولو نهضروا نهنشوا حتى نحنا بالزيد بالكلام كيما نقولوا زايد على وقته، كلام ناقص، سمعان روطار. هذه الدنيا كما يقولوا قد ما يكبروا يصغروا. المهم ربي كبرنا في طاعته ان شاء الله ويحسن كبرنا. هاني هنا تاكدت بلي زيدي قد ما قعدتك الرقيقه حكي ها هنا الدليل على انهم قعدوا كعيبات خشن شوي. هاني هبطهم درك راهو نكملوا يولي يصفق قد درك واش ندير له؟ درك نروح نزلقوا. الناس بكري ما نعرفش يسم ولايه الغرب ما نعرفش يسموها، ماشي ناس بكري نعرفش يسموه الزلقين، اما نحنا نقولوا نزلقوا. في ولايه من ولايات الشرق. تجيبي شويه فرينه وتبدي تدي وتردي، مش تعجني تحطي صباع يديك، ما تحطيش يديك، حطي جهد يديك تشوفي كيفاه تزلقي. شوفي مليح كيفاه تدي وتردي، تدي وتردي تدي وتردي. شغلوش معناتها تغلفي الكعبه، تتغلفي الكعبه كي تفور ما يلصقلكش، هذا اسمه الزلقين. تدي وتردي تدي وتردي، هاك تشوفي كعبته كيفاه كل كعبه واحده، تدي وتردي. واللي يفيض لك في الجناب تزيدي تجبديه بيدك، هذه هي حركه تتعلمها بالوقت. والله راهو ساهل مهنه. انا الحق نحب الحوايج صح. تخدمي جديد كلها الحمد لله انا نعرفوه، بصح كي تخدمي الحوايج التقليديه تحسي روحك مرأة اختي. ما كاينش قد نسا بكري مهما ديري درك تروحي بناوي تاع الوقت واش تلقي تحلي الفريجيدير تلقي غير العظام، تقول قريب العبد يعود يبيض، هذا تاكوس، هذا فريت اومليت، هذا طاجين، هذا هانا نطيبو نديقوتو من الحوايج هذه. شويه منا وشويه من العبد ما يسيب ما يخيب كما يقول. باش ما نزيدش نقعد نرد، هاني ندور القصع، نزيد نعاودو للمره الثانيه، نزيد نتاكد بلا فرينه المره الثانيه، نتاكد باللي كعبته مبروم الله تاع حراير. شفتي كيفاه؟ هاي مون با يا ربي 20 دقيقه وانتي وجدتي شليلتك. روح راجلك يلقيه يمشي يفرح ولا لا؟ انا تلمو يدي وجعتني مكي يروح ما يفرحش، يقول لي تعبتي يديك اليوم، نقول خلي برك، يقول لي بشويه على يديك الله غير. هاي هذا واش وصلني انا لديتي كيما انت اخدمي بالصحه، حافظي على صحتك. انا هذه راهي غوست مش كل يوم نكسكس بكري منين كانت الحراير تري توا الحراير منهم من الاول توا راهو الساجي كلش ساجي.
تتعبي يجيك العشاء من برا بكري، تتعبي ضلي غلبانه وتوقفي تخبزي، مش هو اللي يوقفك بدراء، انت اللي توقفي تخبزي لوليداتك وتطيبي وتسيقي وتنظفي كل شيء. هذوك انا كلش بريستيج، الماشينه تغسل، الروبوات ترحي، البيتران يعجن، الفريجيدير يبرد، هاو الكويزينير بكري الطابونه، ماشي طابونه هي طابونه بكري طابونه، حتى كاين الكويزينير الروبوات كان لقيتي لا راه تاع السناريه راكي ملاح. ها ما تقولوش راهي كبيره في العمر، راني من الثمانينات، غير الله غالبه حنانه، راني ربتني عزوز في السبعينات وشيب في الثمانينات، وجديت امي في القرن، يعني تربيت في بيئه، عشرت الاجيال هذم، وعشرت جيل السبعينات اللي هما خوالي، وعشرت جيلي الثمانين، وعشرت اكبر من جيلي. الحمد لله بك يا ربي، راني مرأة مدية من كل شوي، من كما يقولوا من كل جنان وريدة، وسعيدة بحياتي، وسعيدة بأنوثتي، وسعيدة بأني مرة زي هك. ما نحصلش كيما أنا تغربت. شوفي الكعبة كيفاه جاي ساخ. أنا تغربت والله أول ما سكنت في الصحراء، أول حاجة شريتها في معيني غرابيل. قال لي لا، قلت له انت راجل كيمي، انا من ولايتي وتحب، خاطر هو كي جاي يخطبني ما قاليش ما بهزينك ونحب المراه ولا طاي، الحمد لله رانا مقبولين الشكل وراضيين بعمارنا. قال لي هذا كله راهو في الحدود المعقول، نحوس مراه تاع دار ذراعها ميطره. قلت له اخويا انت قلتي وانا سمعت. شوفي كيفاه، شوفي هنا بعد ما تحطيه حطي فور عادي، تفوره واحده، تجي تحليها وسخون، هنا نحل فيه سخون يشع. هاي حلي بغونجايه برك بالمغرفه برك سيدي، ما كان لا تحلي بيديتك، تشوطي يديتك ويروح ليك الفيرني نحنا رانا والفنا. ديري كيما هكا، حليه من بعضها وحطيه يشيح. راني درت كونتيتي صغيره انا، كي يشيح هو يبات ليله واحده برك يضربوا الهواء، ما تحطيش للشمس راهو يقراص. كاين كي يعظم يعني يدير كي تحربيه توليه تلقيه خلاص يبس، ثم تحطيه للشمس. اما كي ظل طريق ما تحطيش للشمس راهو يقراصلك. بكري نديروا مشنا نحنا بكري مواتنا يديروا دراوات طول وعرض. شوفي هاي كل كعبه وحدها تعيط من بعيد تعيط تقول يما يا بوي. شفتي درك الفحله، هاي نوضي ديري كان هداك ربي. شوفي قلت لكم اول حاجه شريتها الغرابيل. بنتي في طوقا خويا انا راني مرا نحب الحوايج التقليديه. قال لي انتي قلتي وانا نفركت عليها بالضوء. الحمد لله بك يا ربي، مشبعه وليداتي، مشبعه راجلي، كما انا والله حتى وليدي كي يخرجوا لبرا ما عينهمش لا في يد، لا عمرهم لا تكبوا على ميده وسخفوا على حاجه، كلش درتو، كلش اللي نشوفها نديرها. المهم نجربها، مستحيل نخلي حاجه تفوتني. تعلمي هكا والله، تقعدي تعلمي نهار اللي انا عندي ميمتي كبيره في العمر كنت نشوف حتى مسكوت شوف بطريقه جديده الدنيه المهم يقعد لها لولا في قلبها كل ما تديروش. توا مسكينه كبرت وديتها على قد حالها، هاي تبثبث بالشيء اللي بقى لها، ربي يطول عمرها وخلاص. شوفي هاني قربتلك، شوفي كل الكعبه قد اختها. شوفي شتيه درك تحطيه يشيح، وبعد ما يشيح درك تشوفيه، بعد ما نزيد نصوره لكم هنا درك راكي مش ويشيح لك في نفس النهار، يبات يعظم كما نقولوا يبس، ومن بعد توجهيه للشمس في الظل، وبعد توجهيه للشمس يشيح. تحبي طيبيه في نهاره كيما مثلا ما تشيحيش وطيبيه في نهاره نورمال. هنا بعد ما شيح، هنا في الظل درك باش نديه للشمس، هنا بعد ما شيح قبل ما يشيح كي تحبي طيبيه في نهار وروح نورمال طيبيه عادي، طوري كيما تطوري الكسكسي عادي. الطفله الاولى ثانيه بصح بطريقه المهم يفور كيما الكسكسي، يطرش بلاصوص تاعو وبصله رقيقه برشا حوايج، هو مش كيما الكسكسي يتسقى من بعد. هاني وريتهولك على المباشر. شفتي كيفاه درك هاو شاح، كي يشيح هو يولي ما شاء الله. المهم نخليك على السفة. باي باي.